السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم على خير ان شاء الله. اليوم جيت نشارك معكم في خيطات ديال الدجاج وهما واش نيوحات. شاهدوا معايا المقاطع والطريقه. عندي هنايا كميه اللي بغيتو ديال انا ندير بعض ديال الخيطات وربعه ديال الشنيوحات. زيت الزيتون، معلقه صغيره ديال الملحه، معلقه صغيره ديال السكينجبير، معلقه صغيره ديال التحميره، معلقه صغيره ديال الكركم، راس معلقه ديال البصل، واحد شويه ديال الزعتر. عندي هنا معلقه صغيره ديال المطر، معلقه صغيره ديال الحامض، معلقه ديال صغيره ديال الصوجه. الا ما عندوش اللي ما عندوش الصوجه كتبقى اختياري ماشي مشكله. ندوزو بسم الله للطريقه. كناخذ هاد المكونات هادي كامله، كناخذ الصوجه، الحامض، زيت الزيتون، قياس واحد 2 معالق كبار، كنزيد لا موطارد كيكون معلقه صغيره، كتاخذوا واحد الموس كتشرحوا شويه هاد الخيطات وهاد الشنو كتشرحوا من هنا ومن هنا. هانتوما كما كتشاهدوا كنخلطوا هادشي مزيان. شوفوا كنحط في خيطات ديال الدجاج كنعمرهم مزيان بهاد الشرموله هادي، كنحطهم كتحاولوا انكم تخشيو مزيان الشرموله في هاد البلايص اللي شرحنا. بهاد الطريقه الصراحه كيجيو لذاذ، كنت غنخليهم في الشابلور. كتدخلوا ديك الشرموله مزيان كتدخلوها في الدجاج. هاد الدجاج الا كنتو بغيت ديروهم في الليل فكتشرملوهم الصباح، وإلا بغيت ديروهم بالنسبه للصباح للغدا كتشرملوهم قبل بالنهار باش كيشربوا ديك الشرميله ديالهم. دابا انا غنديرهم ان شاء الله للعشاء. انا شربتهم معكم في الصباح غندوزو كنغطيهم بلاستيك السلوفان. دابا غنديهم ان شاء الله للثلاجه حتى الليل عاد غنخدم بهم. الدجاج ها هو ارتاح كي قلت لكم انا درتو في الصباح وبغيت نخدم به دابا بالليل، درتو في الثلاجه. دابا نخليوه على جنب. عندي هنا واحد شويه ديال الفرج جهد كاس ونص ديال العلبه، وهنايا ثاني. المهم حسب الكميه اللي نتوما بغيتو تخدموا بها. هنا التوابل عندي معلقه ديال الملحه حسب الذوق، سكينجبير نص معلقه، معلقه ديال التحميره، الراس ديال المعلقه ديال البزار. كنخلطهم كلهم هنا. كندير نص الكميه هنا ونص الكميه الاخرى كنديرها ثاني هنا. عندي هنا ثومه غبره كنديرها غير في واحد ماشي فيهم جوج، معلقه غامره صغيره. عندي هنا معلقه صغيره ديال الصوجه كنديرها غير في واحد. هذه خماره حمراء كندير غير نص ديال البكيه.
صافي. الصراحه كيجي غزال مقرمش بحال ديال كنتاكي. عندي هنا الحليب حسب الكميه، نتوما غتشاهدوا معايا. غنبدا نخلط شويه بشويه حتى كنشوف الكميه اللي هزات ليا. ها نتوما الكاس ديال الحليب شاط منه هاد شويه، هذا كيجي في هذا القياس بحال الخليط ديال الكيك. ها نتوما كتشاهدوا. كنخليه على جنب، كندوز لهاد الدقيق هذا كنخلطو مزيان حتى هو. دقيق الفورس ما كندير فيه لا حليب لا والو، هذا كنخليه غير هكا. الصراحه هاد الطريقه هذه كيخدموا بها بزاف ديال لي سناك، بزاف ديال الريستورات، صراحه كتجي غزاله. هانتوما غتشاهدوها معايا. صافي كنكتفي بهذا الشيء. كناخذ الدجاج قلت لكم تخليوه حتى يرتاح حتى كيشرب هذا القوام هذا ديالو. هانتوما شاهدتوا انا خليته. كناخذو كندوزو من الفرن هو الاول. صراحه كيعطي واحد القرمشه، كيجي بنين بزاف. كتسوسوه مزيان من هاد البقيه ديال الدقيق في الفرن. بحال هكا كنجيب هنا كندوزو في الخليط. هنا ما ديروش فيه، كديروا غير هنا، كديروا غير هكا. كتجيبوا واحد الطبسيل وكتحطوه، دوزو الثاني. هانتوما كما كتشاهدوا كديروا الفرش مزيان ومن بعد كتسوسوه. حاولوا ما تخلطوش الخليط لهنا، كندوزو ثاني الخليط الثاني. كنعمرو مزيان، كنخليو كاع البلايص كندوزو لهم. تعاودو تجيو تقطروه شويه. كندوزو الثالث نفس الطريقه حتى كتكملوا الكميه اللي عندكم. ها هما كملتهم. دابا كندوز كنشعلوا الزيت، كتخليوها حتى كتسخن، ما تجهدوش على البوطه، كديروها خفيفه باش ما كيتحرق لكمش دغيا كيطيب داكشي بخاطرو. كنشعل عليها البوطه تسخن ليا واحد شويه. كتشعلوا البوطه ولا اللي عنده ديال الضو، بحال انا دابا غنخدم ديال الضو. المهم ما تخليوهاش تسخن بزاف. دابا من بعد ما سخنات ليا الزيت كناخذ الشبيكه. نتوما ممكن ديروه في المقله، ممكن ديروه في اللي عندكم ديال الضو بحال اي حاجه المهم عندكم. غير المهم في الامر كي ديال الضو كي ديال البوطه الا بغيتو تقليو كتبعدوا واحد شويه، كتخليو مسافه بيناتهم حيت كيتنفخ. حاولوا انكم ما تزحموهمش. هانتوما كما كتشوفوا دابا انا غندير غير هاد الربعه. ها غيبان لكم هنا ليسباس هنا وهنا، والزيت ما تكونش سخونه بزاف باش كيطيب على خاطرو. دابا غنديرو الفخيدات راهما طابو. دابا غندوز لهاد الشنيوحات كيف لكم.
كنحاولوا نبعدوا. ها هما طابوا معنا. هذا هو الشكل النهائي ديالو. نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. كي ديما الناس اللي اول مره كيشاهدوا القناه ديالي ما تنساوش تضغطوا على الجرس باش يوصلكم ديما الجديد، وكثروا لي لايك. حاولوا انكم تشاركوا هاد الفيديوهات ديالي الا عجبوكم مع الاصدقاء والاحباب ديالكم. نلقاكم ان شاء الله في وصفه اخرى جديده.